Bon, en fait, ملي كنت صغير نسقسي روحي question تاع كي les marques وشركات algériennes يديروا اجتماع واش يهضروا فيه. بداو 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 بداو. شي نجمه. Franchement خو راني فرحان بالشركة اللي درناها، واللي يجي ب n'importe quel prix ما نبيعوش. Impossible. Chez Bimo. Bon l'équipe, il faut que نبدلو les joueurs اللي كاين في les paquets تاع بيمو، parce que je pense que مارادونا عنده بزاف اللي يحبس ballon. Chez نجمة. حبيتو تشريو الشركة؟ Impossible. ما نبيعوش، désolé mais on vend pas. Chez Bimo. Bon l'équipe، وسمعتوا الشاب واش حاب يدير؟ حاب يبدل les joueurs تاع ال paquet تاع بيمو، donc انا نخير بويول. بويكا بويول بويكا بويكا بويول. بوكاش، ديروا الحاج بوكاش. Chez Chihuahua. بدلو recette. انا خرج. Chez Air Algérie. جاتني idée باش الطيارة تاعنا يولوا يلحقوا في الوقت. لا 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 لا. Chez Soumam. شكون عنده idée يبروبوزيها لنا الشركة؟ بدلوا اللوغو تاع الصومام. نزيدو نبدلو هذيك الطفل هذاك ياك خي خي. واش السيد؟ Chez Ooredoo. نديرو offre 1000 دينار 600000 هضره و 3 giga connexion pendant شهر. Chez Mobilis. وحنا نديرو ب 60000 شهر complet هضره و 6 giga connexion. Chez Djezzy. 3000 كل شهر نديرو connexion وهضره باطل. Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm broke. Chez Ariel. Bon يا عيني ما يقدرش ينحي 99.99 من الميكروبات. كيفاه تاكل بك شريكتي ما تخدمش خدمة مليحة ما تسوى والو. Chez Air Algérie. جاتني idée باش نقصوا ال prix تاع les billets. ما تغاشي يولي voyager normal منا، ما خمم شوية انت تاني. شوف تقاشر واش بيه؟ تقشف خير والله عنده الحق. Chez Etusa. انا je pense بلي نقدروا نزيدو بلايص في les bus parce que الغاشي عيا ما يقعد واقف. ولا نديرو ويفي ما شاء الله ونحوها شهر من بعد. لا. Chez la FAF. وعلاش في بلاصة ما نجيبو les joueurs من فرنسا ولا من الخارج، نجيبو les joueurs من عندنا ونخسرو ما نخسروش الدراهم. Taisez-vous! Taisez-vous! Vous êtes l'ennemi de l'équipe nationale! Chez Cevital. Hey, paquet تاع سكر شحال هو يدير؟ paquet تاع السكر شحال؟ يدير 12000 12000 ولا 9000؟ 12000 نزيدو له شوية 14000 allez. Chez Algérie Télécom. هذا من يحكي لي rapport de statistiques تاع 2017، حنا هما les meilleurs في ال connexion تاع الجزائر. Parce que كان غير حنا. Chez Vénus. Alors عندنا شامبوان 1 en 1 2 en 1 3 en 1 4. Chez Ouedkniss. علاش ما نبدلوش ال design تاع ال site؟ علاش نبدلو ال design تاع ال site؟ Voilà. Très intelligent. في سبيطار. شكون فيكم اللي نسى البارح فتح ال site au lieu ما يدير له un rein دير له قلب ولا يمشي بزوج قلوب؟ ماشي انا شاف دكتور خرفوش. لا لا خرفوش ماشي. C'est incroyable, c'est incroyable le talent. واش من ال talent؟ ما تحاوزوش بيك زوج قلوب خو. Tu es viré. اخرج. Chez Seyal. راك تفوح يا خو. اختك اللي تفوح. Chez Condor. علاش ما نديروش تليفونات خفاف؟ La batterie. Chez Ifri. وعلاش ما نبدلوش اللوغو تاع افري؟ اي غير نبدل اللوغو. من الافريق. كتفون زرع. كتفون زرع. كتفون زرع. Chez les chaînes de télé algériennes. علاش ما نديروش des séries و des films طول العام ونخليو les jeunes يخدموا؟ علاش ما نديروش كلش في رمضان tout simplement. صح صح bonne idée. Chez Hamoud Boualam. علاش ما نديروش كانيطاج؟ Chez كافي 90% اقتصادية. Chez كاع les marques algériennes. في هذا العام وين نحطوا les pubs ديالنا؟ تلفزيون. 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 Allez, au revoir.